عليكم بنات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، وهاد لا فيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. كي دوزتوا العيد ديالكم، المهم كنتمنى تكونوا دوزتوه مزيان، واش دوخكم شي لحمه ولا والو. المهم ما تكثروش منه، راكم عارفين اللحم يعني ماشي مزيان للصحه وداكشي، يعني الا كثرتوا منه بزاف حاولوا كيتنوعوا بالخضر ولي سالاد وداكشي. صراحه اصلا الخضر يعني منفعه للصحه وداكشي. وكيف ما شفتوا البنات في العنوان ديال لا فيديو غادي نهضر معكم تجربتي يعني في النقص ديال الوزن. صراحه اللي كانت تجربه اللي اون ميم طون شويه كانت في الاول شويه صعيبه، لان سي نورمال ملي يعني لو كور ديالك ما تيكونش ابيتوي لداك الانترينمون ديال السبور وداكشي. يعني السيمانه الاولى تكون صعيبه، ولكن ملي كتكون اراده والعزيمه وكديري داكشي في دماغك حتى كتوصلي. يعني البنات والله يعني بدون يعني لا تتبعوا لا مع الطبيب واللي فريمون اللي تيقول لكم نعطيكم يعني واحد هذا مشروب سحري او لا ما نعرف شنو، راه داكشي راه ما منوش. لان علاش 30% كتكون في الرياضه و 70% راه هي الماكله. يعني شوفوا 30% الرياضه و 70% يعني سميتو الماكله. يعني غادي تكونوا الا واخا ديروا الرياضه ولا ما شنو تبقاو تاكلوا يعني نابورت كوا وداكشي. سمحوا لي واحد كيصوني. المهم البنات نكمل معكم. هذا ماما عيطات ليا وقلت لي هذا سميتو جاوبتها. المهم كيف ما قلت لكم البنات يعني 30% الرياضه و 70% يعني هو هي الماكله. يعني خصكم ديروا اتونسيون في الماكله وداكشي. المهم انا يعني تجربتي كتجربه يعني ما تبعت لا مع طبيب لا ما درت لا شفت لا والو. يعني كنشوف يعني اي مراه يعني مور الولاده وداكشي يعني كتبقى عندها الكرش كتبغي تحيدها كتجي صعيبه. يعني سي فغي راه سي با فاسيل، انا راه ندمت هادشي ما درتوش. يعني من يلاه ولدت ولادي وداكشي يعني لو غرا يعني داك في الكرش وداكشي يعني راه صعيب باش تحيدها، سواء في الكرش او لا يعني في تحت اللي بغا ديالك وداكشي. يعني راه سي با فاسيل باش غير اجو غادي تحيدي. يعني فريمون البنات يعني لا ضروري يعني الماكله خاصكم مثلا في الليل ما غاديش حتى ل 10 الليل وغتبغيو تعشاو والمرقه والخبز راهو تمشيو تنعسوا، راه ما ننصحكمش بها. راه والله راه ماشي حتى مزيان يعني للصحه ديالكم. المهم تكون الماكله متوازنه. مثلا في الصباح غادي تنوضي الفطور راه مزيان الواحد يفطر، راهو يعني يفطر بشي حاجه اللي صحيه. يعني ما ننصحكمش بالخبز الابيض هذاك حيدوا عليكم. يعني راه مضر للصحه واحد الدرجه ما نقول لكمش. الخبز الابيض كنصحكم بالخبز المتكامل، هذاك راه ما غاديش يضركم. ومالوغوزمون الخبز الابيض هو اللي كيدير لنا داك الشحامي وداك الشيء في لوكور ديالنا. المرقه بزاف يعني مثلا اميدي حاولوا ما تاكلوش كيف ما قلت لكم الخبز يعني عوضوا بالخبز ديال القمح، الخبز المتكامل داكشي. مثلا اميدي تقدروا ديروا انسالاد، تقدروا ديروا ليغوم هكايا سوطي. يعني حاولوا داك الزيت وداك الشيء يعني اي حاجه كرا حاولوا يعني تفاداوها يعني نهائيا. الكوتي غنهضر لكم على الكوتي. مالوغوزمون حنايا في راكم عارفين في الطبله المغربيه ضروري الكوتي الخبز ما نعرف شنو. حاولوا يعني الكوتي تحيدوه عليكم. مثلا كتشربوا قهوه حاولوا تشربوا كافي ولا طرونش ديال اللي مولف مثلا يدير الكوتي بزاف، طرونش ديال الخبز المتكامل مع جو سي با هذا العسل او لا الزبده. الزبده دابا راه كنزيدكم من دابا راه تبارك الله البيو راه موجود. العشاء البنات هو اللي من الاحسن حيدوه عليكم نهائيا. انا راه ما كنتش كنتعشى نهائيا، كانت سالاد وداكشي راه كناكل سالاد وكناس. ما كانش سالاد البنات عمرني يعني ما كنتعشاش. المهم ولادي وراجلي وداكشي راه كيتعشاو، مي انا ما كنتعشاش. كانت السالاد كيف ما قلت لكم كانت شاكه شي ليغوم خضيره يعني ما سميتو هكايا مفوره وداكشي كناكلها، ولكن صافي كنحبس ما كنعاودش ناكل. ابري حتى صافي كنعس. لي زونطرينمون يعني الرياضه في الدار كيف ما قلت لكم يعني هذا السيمانه الاولى راه سي نورمال البنات راه سي كور. انا راه كنت كندير الرياضه يعني في السيمانه الاولى كنحبس ما كنعاودش صافي حتى جا واحد النهار تنقول لا سي بون بارك عليك سي ترو. يعني اول حاجه مالوغوزمون دي فوا كتشوفوا الناس كيشوفوا واحد مثلا ضعيف خارج كيريض هذا تيقول لك
علاش خارج، علاش كيدير الرياضه هو ضعيف. فهمتوا مالوغوزمون يعني في بعض الناس كيفكروا هكا، ولكن نو، هذاك السيده ولا السيد ضعيف وكيدير الرياضه، ولكن راه واعي. لان اول حاجه الرياضه مزيانه للصحه، يعني كتسوقك من شحال ديال الامراض، مزيانه القلب، هذه اللي خصكم تعرفوها، يعني مزيانه القلب و كتريدي يعني صحتك وداكشي، راه فريمون راه مكاينش احسن من الرياضه وصافي. المهم انا كنت كندير لي زونطرينمون في الدار، يعني ما كنمشي لي سال دو سبور ما والو، غير هكا يعني في داري. حتى كنعس ولادي. بالنسبه نتوما غتشوفوا القيت اللي عندكم نص ساعه في النهار فقط، كندير غير نص ساعه في النهار صافي. ولادي سوا حتى كينعسوا، كندير حتى في الليل ما داك شويه 6 العشيه وداكشي. المهم كندير سيونس ديال 30 مينوت. دابا راه تبارك الله كلشي في اليوتيوب، كلشي المهم كلشي اليوتيوب، غديروا غير كومون بيردر لو بوا وداكشي غتلقاو صافي. كندير ديك لا سيونس ديالي صافي كنكملها. كنت كندير نهار وي نهار لا، نهار وي نهار لا، حتى سميتو نكمل وتبعتها. اكيد كما قلت لكم راه هما السيمانه الاولى راه سي دور، لان لا غد لي كتلقاو بان لا كورباتور يعني صحتكم كلها كضركم، ما كتقدروش تمشاو. ولكن هذه والله الا البنات راه غير السيمانه الاولى، ولكن صافي من اون فوا صافي كتابيتوي على داك لو ريتم يعني ديال السبور، صافي ما كتبقاش تضرك صحتك نهائيا، صافي كتولفوا الصراحه على داكشي. فريمون انا البنات دابا حاليا ولفت يعني مثلا دي فوا كنبقى سيمانه ما كنديرش السبور، كندير نهار وي نهار لا، ولا 3 جوغ هكا في السيمانه. مثلا سيمانه ما كنديرش السبور، ملي كنديرش السبور بنات ديك السيمانه فريمون بحال شي حاجه خاصني نديرها، شي حاجه صحتي باغاها فريمون. عندي ان مونك في الكور ديالي خاصني نديرها، هي الرياضه صافي. هي كتبقى بحال الهوايه و ميم طون البنات شي حاجه رياضه يعني صحيه، شي حاجه مزيانه للصحه مزيانه للقلب يعني فريمون. مالوغوزمون بعد كنشوف هكايا بعض الناس وداكشي كيمشيو كيديروا الشفط يعني في تركيا ولا ما عرفت فين، سميتو المهم كيتبعوا مع اطباء كيمشيو يخسروا فلوسهم ولا ما نعرف، ويعني شي حاجه اللي بسيطه يعني غير في داركم يعني بدون سال دو سبور. انا راه ما عندي لا اله ديال يعني اله ديال لي سبور وداكشي ما عنديش في الدار، يعني غير هكا ويعني ملي تكون الاراده وداكشي يعني في الدماغ وداكشي والله الا كتوصلوا يعني داكشي. علاش انا حيت تقريبا 8 كيلو حيتها، يعني انا ما غليظاش، مي راكم عارفين بامور الولاده كتبقى لكم داك الكرش اللي فريمون كانت معقداني، والحمد لله ومازال فين غادي نوصل داكشي اللي بغيت. وصافي البنات فان شاء الله بغيت زعما كيا دابا راكم عارفين مع والله الا البنات كنعرف راه كنغبر شويه وداكشي، راكم عارفين مع الرحيل وداكشي ابارتير دي ديمونش ان شاء الله غادي نكون عند بوستي، غادي نبقى نسكن معاها، غادي نحاول هكا يعني نبقى ندير لكم داكشي هكا، سواء نبارطاجي داكشي في الانستغرام وداكشي. دابا نخلي لكم لو لين ديال الانستغرام ديالي تحت، داكشي اللي كناكلو وداكشي الوجبات اللي كنتبع. مي سينو ان شاء الله هذا حتى نحل داري ونبقى نبارطاجي معكم داكشي، وان شاء الله نبقى ندير معكم حتى فيديوهات هكا ديال لي غوبا وداكشي اللي كندير، المهم داكشي اللي كنتبع وصافي. فالمهم انا كيف ما كتشوفوا انايا جيت لكونفورما غادي نضرب فيها دوره ودوروا معايا حتى نتوما يلا. المهم هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا دخلت لكونفورما صراحه. انا هادي شحال هادي ما جيت ليهاش، حتى في الصولد ما جيت ليهاش، مي غدا اخر صولد قالت لي سميتو السيده اللي كيخدم هنايا. المهم كما كتشوفوا هاد البيفيه اللي عرفتو راه كبير بزاف، غادي باش تشوفوه مزيان راه كبير، راه ميم في الفيديو ما باينش يعني الكبر ديالو هكا كما كتشوفوا نيشان. كما كتشوفوا هنايا راه دايرين له موان 40%، كان كيدير 991 ولا ب 597. فرانشمون راه رخيص يعني. عندك هذا لا طابل ديالو شون يعني طابل باص اوسي، هذيك عاوتاني ديال موبل تيفي، وسط الطبله البنات هكا في الكار راه كبيره الصراحه غزاله الطبله. حتى لا طابل ديال سلامانجي حتى هي كدير المهم موان 40% يعني رجعت بيقولوا 500 او لو دو 828. وكاين عاوتاني هذا غزال، هاد الفيترينا هادي زوينه فرانشمون غزاله. ابخي جو با جو بونس تقدروا تبدلوا زمان اللي ما بغاش هاد لا كولور ديال لوبا يقدر يبدل، زوينه صراحه. هاد الفيترينا كبيره، حتى الفيترينا البنات فرانشمون رخيصه، كانت كدير 1323 مون 40%.
نرجعوها ب 799. فرانشمون هاد لونسومبل غزال. شوف كاين هادي بلوس طبلة بيفي طبل باس، كاين عاوتاني حتى هاد الستيل هذا ما دايرينلوش الصولد، هذا البري ديالو. هذا عاوتاني هاد البيفي رخيص عاوتاني بزاف. هذا كيدير نقولو 299 هذا رخيص 300. بحال كان اللي بغى ياخد لونسومبل صراحه كطيح مونشير زوينين. كاين حتى هذا عاوتاني هذا الخشب والبيض هكايا تا هو زوين، تا هو كبير البنات، راه غير ما كيبانش داك الكبر ديالو كتشوفوها كيعني نيشان. هذا البيفي كان كيدير ب 745 يعني مون 40% ولا ب 449 €. وكاين حتى هاد لونسومبل هذا تا هذا البنات غزال، تا هذا دايرين له مون 40% وغير الطبله ب 489. صراحه زوين فيه هاد الديزاين هكايا. كاين عاوتاني داك الفيترينا ديالها، كاين هذا لا كونسول وقريت فيها النجار شوف عاوتاني هادي كانت كدير 380 رجعوها ب 228 مون 40%. والبيفي حتى هو غاس المرايا سي ابار، المرايا كدير حتى هي مون 40% راه كبيره المرايا. المهم كانت كدير 264 رجعوها ب 159 €. البيفي كبير باغ هانتوما البنات حتى بوغ لي شامبر دايرين لهم لي بروموسيون. ابري كيف ما قلت لكم البنات هادو تقدروا يعني الا بغيتو هكا تشونجيو هاد لا كولور ديال لو بلون تقدروا تصلحوا حتى لا كولور ديالو زوين. شو هادي عاوتاني كانت غير الماريو كان كيدير 979 رجع ب 595 ولكن راه كبير في ديك المرايه في الوسط وفي ديك القطعه هكايا في الجنب. اللي ديالو حتى هو ابري اللي يشوفيو داكشي كتخلصيه ابار. المهم الناس في الكونفورما حتى في لي طابي دايرين لهم لي برومو. جو بونس هاد الستيل ديال لي طابي هكايا دايرين لهم مون 50% يعني كانت ب 100 €، دابا ب 50 €. ابري السيد قال لي بالنسبه هكايا لي صولد اللي دايرينهم في بلايص الناموسيات وداكشي يعني لي شوم وداكشي، واخا الصولد يعني اخر نهار غدا غيبقى شهر ابري يعني واخا غدا اخر يعني نهار في الصولد غيخليو داك البرومو اللي في ديال لي شوم وداكشي غيخليوهم ان موا ابري. هادشي اللي قال لي ابري في هادشي ما نعرف الصراحه ما سولتوش هادشي. هاد المخدات دايرين لهم مون 30%. شوفوا البنات هاد لي بليت صراحه غزالين هادو، نقرب لكم زوينين. هاد لي بليت كانوا كيديروا ب 49 € رجعوا 34 € كيف ما كتشوفوا بصراحه غزالين. عجبني هادشي اللي فيه هنايا زوينين. صاري طابي دايرين فيهم الصولد وسي. اي فوالا هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا خرجت من كونفورما. عرفتوا اللي شافها كاين السماء مضبه ولكن الحال مسموت بزاف سخون الحال بزاف. المهم هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا نتمنى الفيديو ديالنا يكون عجبكم. بالنسبه للموضوع اللي هضرت معكم عليه قبيلات ان شاء الله مازال فينا غادي ندير لكم هكايا فيديوهات الوجبات اللي كناخذ هكايا المهم ديال الوجبات الماكله وداكشي. وكيف ما قلت لكم والله الا عرفتي غير الله الا جربوه بحال هكايا داكشي اللي درت راه فريمون راه كاينه نتيجه يعني احسن من شحال من حاجه. كيف ما قلت لكم راه 30% يعني الرياضه و 70% هي الماكله، الواحد يعرف شنو كياكل وداكشي. فان شاء الله مازال غندير لكم فيديوهات ونزيد راه شحال من حاجه ما ذكرتهاش هكايا في الفيديو وصافي. المهم نتمنى الفيديو ديالنا عجبكم، تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.